البيت. إيه، وين اهلك؟ زحمة قاعدين بوحدنا. اهلي شنو؟ اهلي شنو؟ خطيبتي جاية للبيت تدورين اهلي علهم لا موجودين ان شاء الله. اي، على الاقل يعرفون. زين، رفوله وين؟ بالعكس، هاي رفوله صديقتك هاي، الله يخليك مايده، على ان شاء الله بكت تكون طالعه ويا اهلي. إيه. يا هلا. هلا حياتي. حبيبتي. يا روح. هلا برشاوي، حبيبة قلبي. عمري، يا روحي. هذه جابت يعني ها شو وين قاعدة؟ وين قاعدة؟ وين قاعدة؟ شكو؟ وين هاش قاعدة؟ بيك؟ تفضلي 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 جوا، تفضلي جوا، يلا. وين اروح؟ صديقتي اقرب علي من روحي، صار لنا 20 سنة صديقات. يقول لي طلعي، انت البارحة عمي جيت خطبت. لا عيني، هاي قبل، هاي قبل، هاي ما اقرب لها من كل وحده، ما هسه انا زوجها خطيبها عيني. او نتغزل بيها. شنو هاللبس الحلو؟ ايش هالجمال؟ ايش طالعه؟ تقولي لي ايش طالعه؟ كيك دول. تسلمين حياتي. يلا غزلتي، يلا تفضلي تفضلي، المطبخ يناديك، يلا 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 يلا. ايش بيه؟ ها شنو؟ دعوفنا خلينا نسولف. اقول لك هاي هنوده بعد لا تحكي وياها ولا نقعد يمها. ولا انت تقعدين يمنا، ولا انت تقعدين يمنا، يلا يلا يلا. وين قاعدة يمكم؟ وانت ليش ما طلعتي ويا اهلي وخلصتي؟ يلا يلا يلا. دعوفني خلينا نسولف، هسه بس تسولفون ما تحجون، هسه انا يمكم. يا برد اسولف ويا البنية، اريد اسولف وياها شوية. اي، هسه انا مو يمكم، شنو؟ هاي صدق كذب؟ جي اريد اسولف وياها، تقول انا مو يمكم، اريد اسولف وياها. اي. وحدنا. قعدوا. وحدنا بوحدنا نسولف. قاعدة على قلبكم. ما اريد واحد يسمعنا، ما اريد واحد. اسوي لكم قهوه، احسن شيء اسوي لكم قهوه. عاد انا شلون قهوة اسوي؟ ريحتها تضرب بالراس، تدرين بي المطبخ لعبتي، 24 ساعة هيك مثل الماكينة افتر. يلا ما دام مطبخ لعبتك، روحي للمطبخ، روحي. حبيبي، انا اعرف انت ماكو منك، بس عوفي الاكل والشرب لان مشتاقتك، خليك يمنا. استفاد. هاي شنو؟ استفاد. ملحقين باكر عقبه الزوجين، حمودي 24 ساعة يمنا بالبيت، وانا وياك نقضيها سوالف للصبح نحكي عليه. يلا خل اقوم اسوي لكم يلا. قهوه. اصلا قهوتك تلعب النفس. تخبر. بس المهم تعوفينا وتروحين، روحي وتاخري شوي، يعني خليش فد ساعة ساعتين. الله يخليكم البعض. هاي اختك اكرهها. منو؟ اموت منها. شنو؟ شو وقت تتزوج واخلص؟ هاي صديقتك المقربة، هاي هسه هاي نفسها لو غيرها؟ هاي قبل صديقتي المقربه. إيه؟ هسه حماتي، يعني شنو؟ اشوف العمى ولا اشوفها. يحكي صدق من مسويات بيها مقلب، بس عموما عافينا من هالكلام هذا، خليني احكي لك عن احمد. شغله. احمد، شفتها شنو قالت؟ قالت 24 ساعة نسولف انا وياك ونحش بحمودي، يعني شنو تقصد؟ إيه؟ تريدني اظل اقابلهم واقعد ما اعزل؟ لا يابا، مو هذا قصدها، انت بقى خو تعرفي اكثر من عندي، مو يعني. ومن حكت على اللبس؟ اه لا لا لا، مدحت لبسك، قالت كلش حلو وكيك، ما ادري شنو سمعت تقول وكذا. لا حبيبي، كانت تحشش، تقصد لبسي مو حلو. ليش مو حلو؟ ها شلون هاي؟ زين. بعد ما طبيتي البيت وصارت احمد، ومن قالت راح اروح اسوي لكم قهوة وانا نادرة بالمطبخ وفراره، ايش تقصد؟ يعني انا ما اعرف اطبخ؟ لا يابا، قصدها يعني ترحب بيك وتجيب لك شغلات. الله يخليك رجا، ما معقول لهالدرجة لا تفهمين كل شيء، أنت مو غير صارت وياها 20 سنة وتفهمينها وتفهمين حكيها وتفهمين كذا. احمد، ومن قعدت بيناتنا؟ إيه؟ عبالك مشتاقت لي؟ طبعاً. لا تريد تخرب قعدتنا، وحتى من بس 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 بس، الله يساعدني على الراحة. شوف بعد انا قلت يعني خطبت صاحبه اختي، الله بعد ماكو مشاكل. يما شلون قهوة؟ هلا هلا. يما هلا. شلون هلا. قهوة؟ هلا. هلا. شلون قهوة؟ اكيد شميتوا أنت من ريحة ريحتها. تجنن. عمري عمري عمري، غير نورت. حبيبك. اكيد بس تجنن. بس لحظة لحظة لحظة. اقول لك رفل، انت قبل شوية لما قلتي لرشا انا المطبخ لعبتي وانا فراره بالمطبخ وهاي، شنو قصدك؟ يعني رشا ما تعرف تطبخ لو شنو؟ احمد، شنو هذا الحكي؟ خطيه، هي ما تقصد شيء، وبعدين هي صديقتي الانتيم. مو قلتي قبل؟ اصدق منو بالضبط؟ اصدق منو يا ربي؟ نطحت بين هسه عموما خلاص، اذا هالشكل okay، بس يا ريت لو تهويني. خلاص تخلصتي؟ خلاص يلا. حبيبي رفوله، بس اريد اروح اغسل. اي حبيبتي، صدق كذي بالبيت بيتك، بعد صرتي وحده من عندنا. عمري، تندلينا لو دليك؟ عندك. حبيبتي. تندل، هي مو 24 ساعة كانت تجينا. حبيبتي. راح اشتاق لك رفوله. عمري، تشتاق لك العافية. وانا ما تشتاقين لي؟ تشتاق لك الله العافيه. إيه. هاي مرتك ما ابلعها، اي ما ابلعها. طلعت من اثنين شنو ما تبي؟ مو صديقك من 1000 سنة ما ادري. هسه صديقتي، لا. هسه الوضع تغير، هسه مرت اخويا. إيه؟ يعني تس ما احبها، شوف لك شارع عيوني، ما اريدها. شنو شارع؟ الله يخليك، انا عاد فرحت وقلت يا الله، وانا الوحيد اللي اختي ما راح تتعاقب ويا مرتي، بعد هنا صاحباتها طلعت نفس. خلاص لا عمي، لا لا لا، انا هاي المشاكل ما اريد اشوفها من اول ما اتزوج. لا عيني، انا البنية هاي ما تطب للبيت نتزوج، قبل اخذها على الشقة هناك اعزل قبل. شنو؟ ايه، غير اعزل. لا عيوني لا. تعزل عمود من بداية الزواج ترتاح. إيه؟ لا عيوني لا، جيبها هنا ببيتنا سنة سنتين نكرب عليها ووراها عود اطلع انت وياها واعزل. يعزل. الجمال كله النبض. حبيبتي حبيبتي حبيبتي. يا روحي. صار ساعة ساعة والله واني احكي بيك، اسألي هنيالك بيها، هنيالك. عمري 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 عمري، ولا الله عصافير عصافير. يا عصافير بياتكم طلعتوا تس.